بيبدأ فيلمنا بكريس اللي بيكون مرات مقابلة شغل مهمة، ولكن طريق كان واقف وده يخليه ما يلحقش المقابلة، فبيضطر إن هو يرجع ويمشي من طريق تاني، ولكن كان حاسس إن هو هيتوه، فبيلاقي بنزيمة مأجورة كده فيها رجل عجوز، فبيسأله كريس عنه في طريق يقدر يمشي فيه بدل الطريق ده، فبيقوله مفيش، فكريس بيروح يبص على الخريطة الموجودة هناك وبيلاقي إن في طريق تاني موجود هيوصله الشغل بسرعة، فبيقرر إن هو هيمشي منه، وبنلاحظ إن الرجل العجوز ده عارف إن في خطر في الطريق ده لكنه ما بيكلمش. المهم كريس وهو ماشي بيلاقي قدام مرعطفين، فبيختار من عطف على الشمال وبيمشي فيه لحد لما بيلاقي فهمان مطر على السكة، فبيفضل يبص عليه وهو سايق بسرعة، وهوب بنلاقيه بيخبط في عربية تانية عطلانة، وصحابها كان عبارة عن 5 شباب دايرين يقضوا رحلة صغيرة، ولكن هم في الطريق داسوا على أساس كشائك فارتكلوا ما كاوتش ومعهمش كاوتش ريو، فبيقرروا كلهم يروحوا يدوروا على أي مساعدة في الغابة اللي هم فيها دي، والاتنين دول فضلوا عشان يحرسوا المكان. المهم إن الرجالة وهي ماشية لقوا إن في ولعة موجودة، وده معناه إن في حد موجود معاهم في الغابة، فبيكملوا مشي، وبنلاقي البنت اللي كانت مستنية عند العربية هي حبيبها إنه بتلاقيش حبيبها، فبتنزل تدور عليه وبتلاقي الجزمة بتاعته مرمية، فبتمشي شوية وبتلاقي ودنه مقطوعة ومرمية، وفجأة بتلاقي في حد ضخم لف حواليها سيس كشائك لحد ما قتلها. نرجع تاني للرجال اللي بيلاقوا هما ماشيين بيت معفن، فبيدخلوه وبيلاقوا منظره غريب جدا من جوه، مليان سكاكين وآلات حادة ومفاتيح عربيات ورمدرات وبرطمانات فيها أسنان بشرية وكبد وكلى بتاعت بني آدمين، وبيلاقوا سلك كشائك زي السلك اللي داس عليه بعربية، فبيقرروا إنهم يخرجوا المكان ده بسرعة، لكن في عربية بتطب عليهم فبيستخبوا كلهم في البيت. بعدها بيدخل واحد البيت وبيرمي السلك اللي معاه على الكنبة اللي مستخبي تحتها كريس وجيسي بتشوف صاحبتها منفوخ حواليها السلك وميتة، فبتتحب وبتحاول وكريس يمسكوا نفسهم بالعافية وما طلعوش أي صوت، وكل حبايبها كانوا مستخبين في الأوضة وشافوا من العين اللي في الباب واحد بيقطع في صاحبتهم بسكينة، وبعد شوية بيكون الناس اللي دخلوا البيت ناموا، فبيحاول كريس وجيسي يخرجوا واحدة من تحت الكنبة عشان اللي نايم عليها ما يصحوش، وكمان كل حبايبها بيخرجوا من الأوضة وبيشوفوا ترابيزة قدامهم فيها صاحبتهم وهي متقطعة حتت وشكلها كان مرعب جدا، فبيفتح كريس الباب ولكن بيلاقوا إن في سوستة بترد الباب تاني عشان تقفله، لازم حد يفضل ماسك السوستة دي عشان لو قفلت الباب تعمل صوت، فبيمسك كريس السوستة دي بإيده وبيحرك جيسي وبقيت زمايله، وفجأة بيلاقوا هم الناس الغريبة دي صحي ونكتشف إن هو مش إنسان عادي وإنه ماسك بياكل لحم بشري، فبيسيب كريس السوستة وبيجري هو وزمايله وبيطلع على منحدر فوق البيت وبيشوفوا المسؤول بعربيتهم وهربوا عشان يدوروا عليهم، وكارلا كانت هتموت من الرعب، فهيبقى سكوت بيطمنها إنهم يقدروا يخرجوا كلهم عايشين ويتجوزوا، فبيكملوا طريقهم وبيلاقوا مكان واسع من عربيات ناس تانية، وباين من شكلها إن بقالها فترة كبيرة في المكان ده، وبيلاقوا عربية المسؤول جاية عليهم فبيستخبوا ورا العربيات، وبينزل المسؤول من العربية وبيمشوا ناحيتهم، فرجالتها بيقرروا إن لازم واحد فيهم يجري في أي ناحية ويعمل صوت عشان يلفت انتباههم ويجروا وراه، وبقيت المجموعة تهرب، فكريس بيضحي وبيجري بسرعة وبيندى عليهم، فواحد من المسؤول بيصطاده والطلقة بتيجي في رجله وبيوقع، وبيروح المسؤول ناحيته عشان يقتلوه، فسكوت بيجري الناحية التانية وبيلفت انتباههم، وفعلا بيسيبوا كريس وبيروحوا ورا سكوت، وكارلا وجيسي راحوا لسكوت اللي ربط رجله بحزام وخدوه وراح عند عربية المسؤول ركبوها ومشوا بيها، وبالأفتر سكوت ويستغنوا عليه عشان يركب معاهم، راح واحد من المسؤول ضربوا 3 أسهم في ظهره موتوه، فبيهربوا بالعربية. المهم العربية هم ماشيين بيها غرزت في الطين، فبينزلوا منها عشان يكملوا طريقهم مشي، وكريس بيدوس على فخ كان هيقتله ولكن ربنا ستر، وبيلاقوا برج مربع فبيطلعوا عشان يدوروا على أي راديو فوق عشان يطلبوا المساعدة، وهم فوق بيبصوا من الشباك ما بيلاقوش الطريق العموم اللي جايين منه، وبيلاقوا المكان كل وردر شجر في شجر، وبيلاقوا شنطة إسعافات أولية، فجيسي تربط الجرح لكريس وبيلاقوا هناك راديو وبيحاولوا يطلبوا المساعدة ولكن ما حدش رد، في الوقت ده الطريق مسؤول كان بتدور عليهم، وفجأة في حد بيرد عليهم في الراديو بصوت عالي جدا، والمسؤول سمعته هو بيطلع مع السلم، فكريس بيجيب صندوق كبير ويحطه فوق الباب عشان ما حدش يقدر يفتحه، وكارلا كان بيتكلم مع زرت في الراديو وبتقول انها مش عارفة المفهوم اصلا، فبيقول لها انهم هيجولها بس يصبروا شوية، والمسؤول ما بتعرفش تفتح الباب فبيولعها في البرج، فكارلا بكسر الشباك الازاز وبكرر انها تنط وتنتهي وتخلص من القرف ده، فبيمنعوها. بعدها كريس بيبص تحت كده وبيقول لها انت عندك حق احنا فعلا لازم ننط لان ده الحل الوحيد، وفعلا كريس بينط والمسافة كانت بإيده كده لحد ما اتشعبت في الشجرة، وبعديها كارلا بتنط هي كمان وبتتشعبت في الشجرة، وكمان جيسي بتنط، ولأن كان في مسخ وقزع طلع لهم على الشجرة بيحاولوا يعدوا الشجرة التانية، ولكن كارلا خافت انها تحدي عشان ما توقعش، فالمسخ القزع بيجي من وراها وبيقطع راسها بالفيس،
وكان رايح ناحية جيسي وكريس، فكريس بيشد فرع الشجرة جامد وبعدها بيشوف مرة واحدة فبيخبط في المسخ الأزع وبيطير من فوق الشجرة، وبعدها بيكملوا ماشي على الشجرة وبينزلوا وبيوصلوا للشلال وبيستخبوا ورا المية بتاعته جوا كهف صغير كده، وبتبدأ جيسي تحكي لكريس عن صحابها وقد ايه زعلانة عشانهم، خصوصا انها هي السبب انهم يموتوا بالطريقة دي، لأن جيسي الصبح قالها رسالة من حبيبها إنه مش عايز يكمل معاها، فكريس زعلت وراحت لأصحابها وحكت لهم اللي حصل، لأنهم بيحبوها قرروا يفسحوها عشان تهرب من اللي هي فيه. بعديها حصل اللي حصل، فكريس بيقول لها ندى نصيبي يا بنتي وقدر ومكتوب انتي من قريش وإلي، وبياخدها في حضنه وبيناموا تاني يوم والصبح بيكملوا ماشي لحد ما بيشوفوا الطريق العمومي، لكن في مسخ بيحدف عليهم بلطة فبيحاول جيسي يضربه لكنه بيوقع مع محضر وبيكون جيسي فكريس بلا عربية شرطة جاي عليه فبيوقفها، والظابط اللي فيها بيقولوا انهم تتبعوا المكان اللي كلموهم منه وجا عشان يساعدهم، فكريس بيحكوا اللي حصل واللي جرى ولكن ما لحقش يكمل لان في مسك ضرب الظابط بسهم في عينه وقتله، والمسك بيجي هو دور على كريس حوالين عربية وبيلاقوهوش لانه كان مستخبي من الشجر، فبياخد الظابط في شنطة العربية وبيركب العربية وبيمشي، ولكن قبل ما يمشي كريس بينزل تحت العربية وبيمسك فيها من تحت وبيوصل المسك البيت، وكريس بينزل من تحت العربية وبنلاقي جيسي في البيت وهي متربطة والمسوح هيقطعوها، لكن كريس بيولع لهم في الشباك فبيبص على الولع لو كريس دخل بالعربية وداس واحد فيهم ورمى ازاز مولوتوف على واحد منهم لكنه ما تأثرش، فكريس جاب مفتاح 55 بردي ورشه في بطنه كذا مرة لحد لما مات، وبيفك ايد جيسي لكنه ملحقش لان المسك اللي داس بالعربية كان لسه عايش وبيزقه بعيد وكان هيقتله، فكريس فك ايديه التانية وضربته بالسهم في دماغه ومات، والمسك الأوزع بيجي فكريس بيشنوه لانه أوزع يعني مدرسة، وجيسي بترشى البلطة في راسه وبيمسك كريس البندقية وبيلاقي التلات مشوك لسه بيتحركوا والبندقية فيها طلقة واحدة، فبيشغل دماغه وبيخرج برا وبيضرب الطلقة دي في تانك البنزين بتاع العربية اللي دخل بيها جوه والعربية انفجرت للبيت كله. بعدها بياخدوا العربية بتاعت المسوح وبيمشوا وبيروحوا البنزينة والراجل العجوز بيشوفهم فبيستخبى جوه وهو خايف لأنه فاكر إن المسوح اللي جوه العربية مش كريس وجيسي، لكنه بيتصدم لما بيشوف كريس لازم العربية وبياخد الخريطة وبيركب العربية هو وجيسي وبيمشوا. المهم إن بعد ما البيت ولع بنلاقي فيه المسك الأوزع لسه عايش وبيتحرك.